وعلى متحبار نقدن من لوات تمكرون إثيوبيان جزء تشاينا شينجيانغين لعلو سبب سلطانن إنفسترات خلتين هجرات عبسترخبولو عبدي سحابات تخايدو مينيسير ريتا قدات وزاي أمباسادر هادرا عبرا عبد جوباي ترخيبهم كم زغلصو إثيوبيان تشاينان بفلاي عب نقدن إنفستمنتن بلوس إيكونومياوي ركب كم زلون غليصوم مسارة المعات بابور إثيو جيبوتي خالي مرآيات زمدنا أتن هجرات مخانو بمقلاس إثيوبيا عب متحبار تشاينان أفريكان ون لعلترات تصاوت كم زلا حبيروم عب مسارة معات مانيفاكتشرينج حرشان تكنولوجين خالوت عودتاتن اب منكو خلتين هاغرا زلو ركب زبلص امطنخار كم زدلي اسميروملو strengthening relations with a vibrant and strategically important region like كمشينجيانغ عين استراتيجيكاو ربحو عزز زخونه جزءات ركب مفتر بنقدي بتكنولوجي إلون أب عودي إندستري لوت لمدن مكيادن بحبار نمعواي مسار الزنبريم محبر السبينس شينجيانغ بحرشة بحيلي بجبرنان مهرستاتن مكنوارن بشركة شركي لوجستيك زا مساسلو زفرات أو إثيوبيا زلو أمارات إنفستمنت نكرأينا نعدم إثيوبيا بفلايد ما بزفر حرشة كاب شينجيانغ عوت لمدي كتوسد تدليام learning from Xinjiang remarkable success in modern agriculture and the strength of green energy. أمباسادر تشاينا أب إثيوبيا تشين هاي بوغنوم إثيوبيا أب كل عودتات قلطف عبيت تركب كمزلا زحاشت مبصح إنفستمنت تخون كمزلا قليصوم بفلاي إثيوبيا أبال هاجر بريكس مخانا متحبارتن هاجرات زبلص أن متنخار عدل زفتر يلام بوغن إمباسي تشاينا أب إثيوبيا كاب تشايناويت جزء شينجيانغين زمزو إنفسترات أب إثيوبيا عود تساتفو إنفستمنت نكلهم زدل دغف كم زغبرلهم أرغاغيصوم. And this time business meeting is the implementation أمونغو إثيوبيان جزءات شينجيانغ تشاينا استخايدن مدرخ متحبار نقدي قدم حزي أب بيجينغ تشاينا أما آخر تشاينان أفريكان بحبرة المسرح استبصح السمعنات أكاليو متحبار كومبانيات خلتين هاجرات حوراوي تربحنت زبلص زعبي خمس خون امنتي صنعيو أب إثيوبيا زركب إمباسي تشاينا إزركب نابز على بركن كسغاغر تربحنت زيغاتات نكرغاغز بقراصنت كسرحيوم local people in different ways to have a great benefit. مينيستر ريتا اندستري اي تتارقين بولولتا بوغنوم إثيوبيا اب افريكا ماخل اندستري نمخان تسرح كمزلا قليصوم بتوسخون ولقا سيكترات اب زفر اندستري بسفحو نكساتفو مچوهاهو نمفتر سراحتي كاير كمزلو قليصوم اب تشاينا زوبا شينجيانغ زركبو سبحفتي اب عود مانيفاكتشرينج وافريك غبروون صويعوم የተለያየ ኢንቨስትመንቶችን ተካሂደዋል በኢንዱስትሪያል ፓርክ زتفلاليو إنفستمنتات تخايدم يوم أب إندستريال مسارة المعات قرب حيلي زسلطن حيلي سب أب مقرب مداي بفلاح حدوشنا عدوش تزاعتو إنفسترات زتفلاليو زهنتو نقرات اللوو يوم إندستري صرح المريت دحر مركب نعمل مع إندستري تتو دما كاب تعرف وزائي التاوت ناوش تعد زاعتو اللخيادون كاب تاكس ناي معراف خونتات يهبو يوم إزي خم هاجر قصال نزلو معوالة ما آخر إندستري نمرقاز نز حسب نايو رأي عبي مواصح إنفستمنت خوينو كم مقلقال مداي عبي ربحا زلو يوم لودقت لما رقاقت لسنق نو رأي ትልቅ የኢንቨስትመንት መዳረሻ ሆኖ ከማገልገል አኳያ ትልቅ ፋይዳ ያለው ኮሚሽነር ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ኢትዮጵያ ዶክተር ዘለቀ ተመስገን ኢትዮጵያ ብዝተወሰዱ ስጉምትታት ሀገር በቆል መማሐይሽታት ኢኮኖሚ ተመራጺት መዳርክቲ ኢንቨስትመንት ክትኸውን ከም ዘኽእላ ገሊጾም ኣብ ዝተፈላልዩ ኣማራጽታት ኢንቨስትመንት ተሳትፎ ውልቀ ሴክተር ንምዕባይ ዝዓለመ ሕጋዊ ሪፎርም ከም ዝተገበረውን ጠቂሶም ኢትዮጵያ ኣባል ከባቢ ናጻ ንግዲ አፍሪካ ምዃና ተመራጺት ከባቢ ኢንቨስትመንት ዝገብራ ካልእ ጽቡቕ ዕድል ምዃኑውን ገሊጾም The Ethiopian government has implemented significant structural reforms መንግስት ኢትዮጵያ ተወዳዳርን ሐቋፊ ኢኮኖሚ ንምናጽ ዓበይቲ መዋቕራዊ መምሕያሻት እናካየደዩ መርሃ ግብሪ ሃገር በቀል መምሕያሺ ኢኮኖሚ ካብቶም ዝወሰዱ ዓበይቲ መዋቕራዊ ሪፎርምታት እንትኸውን ተሳትፎ ውልቀ ዘፈር ይግድቡ ዝነበሩ ኣሰራርሓታት ዘልዓለ እዩ እዚ ድማ ጥጡሕነት ኢንቨስትመንት ዘዕቢ እዩ ኢትዮጵያ ኣባል ናጻ ዞባ ንግዲ አፍሪካ ምዃና ዓብዪ ዕድል ዕዳጋ ዝፈጥር እዩ እዚ እውን ኢትዮጵያ ብንግድን ኢንቨስትመንታትን ማእኸል አፍሪካ ተመራጺት መባጽሕ ዝገበረ እዩ vast market of 1.4 billion people, further solidifying Ethiopia's position as a prime regional hub for investment and trade.
ኣማኻሪ ግዝኣት ሺንቺያንጊን ቻይናን ሓላፊ እትልኡኽን ኤርኪን ቱንያዥ ቦገኖም ዘለና ተሞክሮን ኣብ ዓውዲ ንግዲ ብብርክት ዝበሉ መዳያት ምስ ኢትዮጵያ ንምትሕባርን ንምክፋልን ድልዋት ኢና ክብሉ ገሊጾም። Xinjiang attach great importance to developing ግዝኣት ሺንቺያንግ ብዘፈር ንግዲ ምስ ኢትዮጵያ ዝበለጸ ምትእሳር ትደሊ እያ ብምህርታት ኬሚካል ናውትታት ኤሌክትሪክ ኣብ ዙርያ ምህርታት ሕርሻ ዘሎ ርክብ እውን እናዓበየ እዩ ኢንዱስትሪ ሓዊሱ ኣብ ዓውድታት ኢኮኖሚ ብሓባር ክስርሑ ዝኽእሉ ኣማራፅታት ሰፋሕቲ እዮም complementarity is strong and the cooperation potential is huge. ኣብቲ ኣኼባ ኣባላት ቤት ምኽሪ ንግድን ኢንዱስትሪን ኢትዮጵያ ካብ ግዝኣት ሺንቺያንጊን ዝመጹ ቻይናውያን ኢንቨስተራትን ብምትሕባር ንምስራሕን ሓበራዊ መድረኻት ንምክያድን ናይ ምርዳእ ስምምዕነት ተፈሪሞም